السلام عليك يا أم البنين ورحمة الله وبركاته. جدتي، يا جدتي، من هي أم البنين؟ هل هي والدتك؟ يا طفلتي، أم البنين هو لقب جميل أطلق على امرأة عظيمة اسمها فاطمة، مثل اسمي واسم الزهراء عليها السلام، أم الأئمة عليهما السلام. كانت هذه السيدة الطيبة زوجة للإمام علي بن أبي طالب الذي هو والد الحسن والحسين عليهم السلام. عندما جاءت إلى بيت الإمام علي بعد وفاة زوجته الحبيبة فاطمة الزهراء، طلبت منه طلبا عجيبا. قالت له بكل تواضع وتقدير: يا أمير المؤمنين، أنا جئت لأخدم أولادك الحسن والحسين وزينب وأم كلثوم. من فضلك لا تنادني باسمي فاطمة أمامهم حتى لا يتذكروا أمهم التي فقدوها فيتألموا. أرأيت يا سارة كم كان قلبها نقيا ومحبا؟ لقد كانت تريد أن تجعل أولاد السيدة الزهراء سعداء ومرتاحين، فكانت لهم أما حنونة بكل معنى الكلمة. ورزقها الله ب4 أولاد شجعان، كان أكبرهم وأشهرهم هو قمر بني هاشم العباس بن علي، وكانوا يسمون أولادها البنين، فلقبت هي بأم البنين، أي هؤلاء الأبطال ال4 ذروة الحزن والتضحية. لكن يا سارة، هنا تبدأ قصتنا الحزينة جدا. في يوم من الأيام حدثت واقعة مؤلمة في مكان اسمه كربلاء. خرج إلى هناك الإمام الحسين ليدافع عن الحق، وخرج معه إخوته ال4 من أولاد أم البنين، وكان على رأسهم العباس حامل اللواء. لقد ضحى أولادها ال4 بأنفسهم جميعا في سبيل نصرة الإمام الحسين، واحدا تلو الآخر سقطوا شهداء وهم